انتشر فيديو لليث البلعوس وهو قاعد عم يئم بالصلاة بجامع الأموي بحلب. طيب وين الشغلة الغريبة اللي مسكتوا له إياها؟ إنه يعني شغلة عيبة، يعني ما نص رفقاتنا بالسويد رفقات بيت الجرمقاني من غير عيال كانوا ما يتركوش صلاة بالجامع إلا يصلوها بالجامع اللي جنب ساحة الكرامة. وين العيبة يعني اللي قاعدين عم تعملوها؟ بالعكس احتراما لإله كمان استلم الإمام وصلى باللي وراه. وين القصة؟ يعني ليش دائما انتم بدكم تحطوا صورتنا انه نحن صورتنا مع كاسة العرق وكاسة التنبيد؟ بس هيك نحن صورتنا؟ لا خيي، لا، نحن أكبر من هيك وبنصلي. وليش حتى ما نصلي؟ يعني ليش قاعدين عم بتحكوا بهالسير التافهة اللي لازم نكون نحن شريبة كاس وعرق بس ليكون انتماء للطائفة؟